واش تحب دير؟ تحب ندير لك بانيني خفيف؟ وين راهي هذوك بلايغ وين حطيتهم؟ علاش؟ على قداش يلعبوا البرازيل؟ 7. راهي 6 o'clock، يسمى لازم نكمل قبل. السنة طيبت شوفلور هايل، تحبوا انت؟ جابت هي Chinese. صحتها. ما عطاتلكش؟ وليت تشوف، هات ندير لك ساندويتش كده. انت ما لقيت غير حال واسمو تاع les bébés. ما كانش هادو اندومي. شوف هنا لا كاين هنا اندومي. ما كاينش. كانوا هنا والله غير كانوا هنا. لقيتهم كاع. شوفهم، شوف هنا بالك تلقاهم. ما باليش انا لا حطيتهم ولا هم كانوا هنا. لا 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 impossible، كانوا هنا. كليتهم كاع impossible. والله. والله. حوجي سلامتك خو. حوجي والبارح ال box هذاك هو اسمه اللي خلينا هنا ما تزيدليش KFC. راك دير sport. اروح تشوف التليفون تاعك نشوف فيه واحد l'application تاع اليوتيوب باش نعطي لك عطيني ال 13 هذا ونعطيك ال 14. هاد ال 13 عاود عطيهولي، عاود déjà قسمت له ال mémoire. انت رحت فيها سي، ارفد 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 اجري اجري ما طلعليش في الشخشوخ. عندي واحد l'application تاع oui، هذه هي، هذه هي صافي. التليفون نسحقو لازم به اليوتيوب، مانيش قادرة هاملك تصاور. الله الله، هادو les vidéos اللي كنت نخدم cancel، لازم نعاود ندور. راحت الفيديو مسكينه purée. دوك نحيو نتبادلوها. عاود رجع لي هذاك ونعطيك هذاك. OK mon frère. OK mon frère. Salut ça va. Salut محفوظ، واش راك خويا العزيز؟ Ça va، واش راكم مصاغر؟ لاباس خاوه؟ راكو تسناو خاوتي، راكو تسناو الماتش تاع السعودية، الماتش تاع البرازيل ان شاء الله. الله الله يبدا 7. Alors ندير لهم عشيوه خفيفة، راهم مكلاطين شوية، نكمل لهم الشوفلور تاعنا. الله الله نديروه كراتينيوه. انا نحب مع الاخر نحمر كلش في ال four، نحب نستعمل toujours mon four. La sauce، la sauce هي واجدة ما شاء الله. هنا تشوفوها تنخلعوا. تشوفوا انا ندير شوية زيت الزيتون، نكمل القرعة هذه تاع زيت الزيتون هكذا، نزيد ندير معها شوية زيت تاع القليان، ومن بعد نقليه. الله الله نقليه، دوك تشوفوا كيفاش نقليه. نقليه شبيب، نقليه bleu yeux verts، نرجعو bleu yeux bleus. كي نقليه انا الشفلور تاعي نقليه bleu، نقليه bleu les yeux bleus. نحب ما نكثرش اختي، ما نكثرش هكذا اختي. نحب الماريني نديرلو هكذا اختي، هكذا هكذا اختي. درنا هذيك البطاطا حنوناتي، البطاطا جات مشكلطه هكذاك مشقلطه. هاكي شاب بطاطا اختي، شتي بدري البودور يا اختي. سنا نديرو petit tablier وبعد هذيك نخلوهم لزوم les pyjamas من بعد après pour tout à l'heure يا اختي. Tout à l'heure نعاودو نكملوها، نديروها شوية هكذا اختي، نخبو شوية، نحو علينا يا اختي شوية خفت الطاشه malgré هي لازمها l'andrette ومن بعد الله الله باش نحو لها الروايح، بصح هما يديروها لنا تاع هكذا vaporisée اختي. جمال اختي خا بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله ما شاء الله. نليق ندير les défilés de mode، عيطوا لي باش ندير لهم les défilés de mode، قالوا لي لازم تكوني انت مانكان تاع سفيرة الجزائر، قال لك لازم تكوني سفيرة الجزائر في اللباس التقليدي. خو قلت لهم نخمم، راني نخمم بين وبين. سفيرة الجزائر في اللباس التقليدي. اخ اخ اختي كملنا، خملت الدنيا كاع. انا من بعد ندير لهم معاها une salade، ما نكثرش هكذا، اخرى يبقى عرضت مليح. يا اختي عروسه، اختي انا كل يوم عروسه، كل يوم نتعرس اختي. وراه فاش خد حد ما خير من حد حنونتي، بعيد الشر يا ربي. ومن بعد تقولوا الزوج عليا، تقولوا علاه الزوج علينا. اختي نهار كاع طالقه روحك مصفر على وجهك. اختي انا كل يوم عروسه. تلقاي حب بوتجوطو يجيب عليك مرا اختي، بوتجوطو الدنيا بصو ربي يحللو. هذه هي l'option اللي فاتونا فيها، غلبونا غير بهديه تاع راجل ومرا وحلل وحرم، هذه هي اللي غلبونا بها برك. والله غير un petit gratin. سفير الطبخ يا اختي. او نسيت ما درتش حاجة bien sûr، والله غير نسيت. C'est pour ça بارطاجيو يمات ال live، اجرو اجرو بارطاجيو ال live اجرو. انا ما نحبش نستنى بزاف، ما تطلعوش في راسي. اجرو قبل 7 لازم باش نروح نشوف الماتش. نديرو ساعة live شباب. اجرو بارطاجيو وال live اجرو. انا ما نحملش نستنى على ما ديروليش la crise. التفنين هذا اللي لاصق فيه جدكم. اجرو بارطاجيو ال live. راني جاية لبريطانيا تعرضيني، نعرضك ان شاء الله كي تكوني نايمة هكذا، كي تكوني تنومي تخيلي روحك جيتي لعندي هكذا، تخيلي دي مليح. انتو تموتوا على المنامات يا كليتوها خلايا تطلع moral تعلموا. شفتيهم خليهم يموتوا اختي، انا نحب اللي يحبوني. حنونتي ديري partage حنونتي، خلي هذوك المقصوفات تاكل راس ياماتهم ان شاء الله المجلدات. من جميع وحده تقول مجلده يا مجلده يا اختي. شوفي انا الحطه يا اختي، داك الزين و la taille و la beauté قلعوا لي صحتي، غناها عليا la taille و la beauté. راس ما غير غناها عليا اختي، la taille و la beauté قلعوا لي صحتي. تيرارارارا نكملها عاقل الله يرحمه، عاقل الرحمة وين كان يقول تيرارارارا عليا. من بابك كاش وحده صفارة معلقه تجيها كيما انا اختي هذيك البلاطو خلوعه. روحي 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 على روحك، روحي روحي والله غير ندخل فيك، روحي ما تخلطيش فيك. زعما نكون في ال live نقول نكون sérieuse يا اختي، والله ما نقدر اقسم بالله. قد ما نتخيل روحي sérieuse ما نقدرش. خو ولا السبابة العزيز غير رحت فيها الزلفه. Vive le Maroc ان شاء الله تربحوا. انا حكينا لكم l'option ولا الصومال دعينا لكم بالربحه غير تخلص عليكم مال. وتفكر كلامي. شوف انت اللي راك تقول عبد ابدال يا اخي، راك تقول راك داير العلام تاع المغرب. قلت لكم حنا من جميع équipe رانا ندعو لها تربح تخسر، من جميع وحده نقولوا تخسر تربح. Alors انا انت مادامك تقول تحية المغرب، قلت لكم هربوا من ال live تاع اليوم، قلت لكم هربوا ال live تاع اليوم لما كنتش حابين تزعفوا. براس ما دوكا كاع l'équipe يقولوا ان شاء الله تربح المغرب، وانا خرجت علينا دعوه قال لك الجزائريين اللي يدعوا لهم يربحوا راهم يخسروا، واللي يدعوا لهم يربحوا. انا دعيت الكاميرون يخسروا ربحوا. ها مالا غير روح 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 سوق جرتك بعيد، جاي لعندنا دوكا اللي تدعي لك تقول لك ان شاء الله تربحوا راكم خاسرين باذن الله. غير روح، غير ما تحطوش ال drapeau تاعكم اليوم، راكو تلعبوا مع المحاربين الصحراء. كارثة راهم معولين من اللي خسرنا وحنا دعوتنا قاصحة حق الله. يا عمري ربي يحفظكم ان شاء الله. Merci mes chéries. الزين و la taille كلشي. والله غير غناها عليا حق. قولوا لي كاش وحده مكرفصه راهي تصب هنا خير مني. كاع مكرفسات هادو، كاع اللي ميسبوا مكرفسات مساكن. يا les jeunes خالتي اقعدوا imaginez فيهم كاع من دوبات. حق الله اللي تعيط لها تروح للخاص تروح normal، كاع اللي يتسبى اللي عندهم aucune vie. شو انا خرجت حوست فطرت وقعدت كل يوم هكذا، هما مساكن كاع يسبوا يقذفوا. Purée, quelle méchanceté. نخليها غير تتشد هكذاك شوية اختي، انا ما نحبوش بزاف pané. مال المغرب مال المغرب مغرب حلو، انت تغلطي تتفلقي ام رميسه. واش بيكي اختي دخلتي سخونة؟ مال المغرب اختي ما قلنا والو اختي، قلنا ان شاء الله تربح المغرب يا ربي تربحوا. حنا ماذا بينا غدوه، انا غدوه ندير لكم العالم، ندير لكم الماتش غدوه live. انا غدوه نتحداه الفيسبوك كاع القوانين نتحداكم. غدوه ندير لكم حافظ دراجي. خويا حد ما خير من حد. درت الماتش تاع الكاميرون مع الجزائر وما نديرش الماتش تاعكم مع اسبانيا. ان شاء الله يا ربي النتيجة تكون في صالحكم ان شاء الله يا ربي. انا وراس بابا العزيز اقسم بالله غير راني ندعي ربي تربحوا. نكذب، دعوتنا مستجابة باذن الله. راكي هايلة الله يبارك، غير تهضر فيهم حيموتوا فاتي، راني حاسه بهم. وانا كل يوم نزيد وين نحس بهم كلبو نزيد نكلب. والله يا اختي غير ندير لكم épingler يا اختي، غير نسمح اليوم في اليوتيوب. انا حلفت بالله، ها اني épinglé ت لك. ادعوا لهم البنات، ادعوا لهم. انا وراس يماكم العبد النور، ادعوا لهم، ادعوا لهم يربحوا غدوه. انا وراس يماكم تعيشوا. محاربين الصحراء ادعوا. ما شتيش وليدي كي جاي يخرب فريجيدير قالت لك ضلي تطبخي وتاكلوا بسلامتكم. نتوما ما ياكلوش parce que بالك ماكلتك ماشي بنينه اختي. انا هكذاك يلا لو كانت تشميها تهبلي، نوري لك دوكا العقدة كيفاش راهي تنخلعي. انا ماكلتي بنينه. Normalement درت سوا سوا راسي ماما راني زايدة حاجة. هذا وين رجعت الدنيا تشعل وباليت وجوزت على الدنيا ويعطيه. خا انتي قرات بنات بلادي حق الله غير مزلفه ديال كاع ضاربينكم بالطاوه قسما بالله. خا صبعتي يرحم بانيهم عباك لو كان يتباناو دوك normal. والله غير نسكن هنا ولا رانا غالطين، رانا غالطين والله غير. Bonsoir madame, oui ان شاء الله la victoire pour nos voisins marocains. ان شاء الله حنوتي، ان شاء الله تكون خارجه من القلب. انا تخرج من القلب اختي، حنا انا نحبهم خاوه خاوه اختي. شوفي معاهم هما. شوفي مع اللي مناسبينهم اللي جيرانهم. بعدا بونسبه، بونسبه لازم الا كنتي جزيريه وعندك بونسبه غير لازمك ت supporter، ولا براس ما غير يبعتوك دار يماك direct، لازم تقزبي. لا كنتي بونسبه يا غير ت supporter وتبلعي فمك. غادي نحطها مع الاخر. كاين اللي مسكينه لا حول ولا قوة ت supporter هم بالسيف عليها. كاين بزاف نحسهم لا حول ولا قوة. ما تقوليش مربوحه، مربوحه تاعنا رساب حق بيت ربي. اللي تقول مربوحه غير نبلوكيها، ما نسمحلكش اختي، ما تنسمحلكش كلمة مربوحه ديالنا اختي. بابا ما تخلطيهاش. انا في ال football نموت على كل الدنيا، بصح في ال football ما نرحمش المولوديه ما نحبهمش اختي كي يلعبوا مع ال CRB. Alors ما تخلطيش فيا مربوحه تاعنا اختي، انا بزاف football ما تخلطيش فيا. انا دمي يفسد، ما تقوليش كلمة مربوحه. ماشي انت يا كي راكي بونسبه وتقزبي وقاعدتك مخلطه النسل تاعك مع النسل، ما تجيش تخلطي النسل تاعك معانا بالسيف يا اختي. انت خلطتي النسل تاعك حصلي به، انا ما تجيش ت mélanger les choses. Ne mélange pas les choses s'il te plaît, hein. Ne mélange pas les choses، انا قلتها لك، ne mélange pas les choses. انت حصلتي بونسبه، روحي حصليها وحدك اختي، ما تجيش تشاركينا كاع في الزواج ديالك يا اختي. انت تزوجتي، حصلي وحدك يا اختي، ما تديهاش، هذه مربوحه ديالنا اختي. هيا dégage. جدك قالت لك مربوحه، روحي فخطك. ان شاء الله محاربين الصحراء يديروا وانتم تدوا. قالت مربوحه، قولي ان شاء الله يربحوا، مربوحه تاعنا. زمريش عليا بزاف. ألف صحة، أنا من سوريا يا عمري. شحال توحش داماس، j'adore داماس. مين انتيا؟ من اللاذقية ولا من وينك انتي؟ لك شلونك؟ شو اخبارك؟ لك كيف اهل سوريا يا عمري؟ لو كان سوريا وين ان شاء الله تربحوا مربوحة. كي تولي في سوريا مربوحة اختي. Oui piston direct. مالها امك قالت لك مالها هدية. جيت طبطبت لك في دارك، جاية لعندي la page تاعي وتقولي مالها. روحي وش بيك؟ مالها نناك اختي. جمال اروح انت لو كان تكون خسرتي سماك حوست عليا. هاد اللي يخلوكم تربحوا ان شاء الله خو، حنا نتمناو لكم النجاح ان شاء الله. هي la coupe باينة بين ميسي وكريستيانو، وانتو قعدوا تجعدوا جيبوا الاسم خو، دو الاسم خو. حنا نتمناو لكم كل النجاح حياتنا كاع، وحنا نتمناو عندناش كاع ناسبناكم فصفصناكم. هي قال لك هذا العام انا سمعت هو قال لك ميسي خلص، قال لك ميسي خلص شكاره كبيرة، وقال لك كريستيانو خلص شكاره كبيرة، قال لك ما يخرجوش بلا هذا ال titre. انا هكذا سمعت والله اعلم. انا ما شكيش تكفيني هذه. Alors ما نلعبش بالحدود، ما نحبش pas، j'aime pas changer d'avis من بعد، j'aime pas، مانيش حاسه تكفيني، نحبها تكون à l'aise. انا هايلة بصحت. انت هايلة بصح تزوخي، انت تحسيني تزوخي parce que ما تتحمليش، عندك حاجات بزاف اختي ناقصينك في حياتك، جيت تحسي عندي انا ماشي la faute تاعي، انا ما عندي ما ندير لك. انت هايلة بصح تزوخي، انا ما نزوخش. كي تسميهم يعايبوا فيا يا المجلده يا اللي هكذا ويسبوا فيا ويقولوا لي فيك ما تقوليش راهم يسبوا فيها، انا نرد عليهم parce que عدوة المراة مراة، نغزلها بالحاجة اللي تقيسها، مش question زوخ. انا اختي واللي ما يعجبهاش يخوي خواك ويقلد واك، انا ما عنديش، انا هي تسبني قليله ادب وانا نحرقها بالشي اللي يقتلها اختي، بال matériel. ما كاش حاجة تقتل المراة كيما ال matériel، وكاش وحده تقتل المراة même عندها ال matériel، ما كاش تقتل المراة كيما وحده تضحك. الضحكة ماشي بالدراهم وما تشريهاش. والحب، اختي احكي لي على الحب، احكي لي على الحب، حاجة كي تطلبيها تحضر والتبربير، والله غير هذيك histoire كبيرة اختي، وقالها هو ميلانو ماشينا. شايفت لي نزوخ اختي، واش تحبيني ندير لك؟ ما يعجبكش الزوخ انسحبي، خليني نكمل ماكلتي اختي باش عندها التعسال. يا اما ديك البطاطا شوفي حمرتها هكذاك في ال oven في ال air fryer، من بعد حطيتها هكذا دوك الزيت تتحمر خو كيش تجي تشوفي ديك la sauce ني زغليني ما يغلي la sauce اختي. او البطاطا اليوم زحلبت اختي، زحلقت، هو زحلقت اختي. هو هذه ما نخليهاش مزحلقه، طاحت، ما نحبش نطيح ليها هكذاك. شوفوا la sauce تنخلعوا، شوفوا la sauce. يخا يخا يا سبحان ربي شحال هايلة. يخا يا ماما يا ماما، purée purée. عباكم اني خايفة ياكلوا العسل اليوم، اليوم نحصل فيهم، انا على بالي بلي اليوم نحصل فيهم. يخا هادي ندير شوية هكذا باش كي تتحمر تلصق فيها المعدنوس، لانه هادي ما نحبش ندير لها المعدنوس تاع الورق، هادي ما كان مليح كي ديريها هكذا. يخا وحق هاد العهد وتربي شاهد وتشمو ديك الريحة، يخ عليا كيفاش كي تحطي له هكذا ما تكسبيش القلب، تكسبي القلب والعبون اختي. خا ترقدي خا c'est pas possible. لا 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 جاب هكذاك نتوما كملتوها غير les sandwichs وال casse-croûte. اختي نحب الخشحه الشابة اختي، c'est la classe. خا اختي بسم الله الرحمن الرحيم، زيد الصوغه ناكل مصح. اختي العشاء تاعي طايب على راسك ويا خوينا ويسوخ. او ختي على وليدي وين ويسوخ، شتوها كيش خرجت كبيرة، علاش كي تسبيه كبيرة وجايحه؟ هاني نطيب، علاش كي تتوجعي؟ يخو البطاطا شحال بنينه. بعيد الشر يا ربي، هذا وين سيقت ناكل راسي اللي ندوق علاه. بعيد الشر يا ربي، هذا وين سيقت ما نحمش يا اختي، ما نحمش. خصنا نديرو une bonne salade معاها. اجروا قولوا لي واش نصلح بك، ممكن تشوفوا ان شاء الله ما نمرضش. دوك حاشا قدرك، حاشا قدركم، جاو تاع les poubelles. لو كان تشوفوني كيفاش خرجت، خرجت les poubelles، تنخلعو قبل ما يدو البيدون، خرجت له هكذا، مسكين ماتوا بالضحك. فازوا الموت عليك يا ام، انا شحال نعشقك يا اختي. روحوا ترنكو صحاب دوكا الماتش، هيا اكو ديتو. شحال نموت عليك اختي. هاي ليك اسنا نروح نجيب les abonnés يوتيوب المهتمات يا اختي، يدو شوية les recettes، هاد la recette في اليوتيوب، alors تروحوا تجروا تدوها. هاي لك القناة تاعي. خلاص ان شاء الله تربحوا، سكعطونا غير بسكته، ماشي غدوه تولوا تجوا تندبوا هنا. تفائلوا خير قلت لكم تجدوه، تتفائلوا الزمر تجدوه. الكيمه هادي ما شكيش تكفي، هادي لازم ندير لهم ربعه. عندي البغل، ما عندي السبع تاع وليدي، عندي البغل يا اختي كي يكون مع صحابو نتهنى في وجهو direct. عندي السبع دوك، عندي البغل يا اختي مع الكغاتان دوك يضرب كلش. ماشي عندي السبع تاعي، عندي البغل تاعي وليدي. يما يما يما. عندها حق يا اختي الندبين يا مغفان. لونا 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 لولو، هاي تعيط لك ميغان مورغان، هاي تعيط لك، she's calling you. زينة بصحتك عمري اختي. البغل هذاك نعمر الخبز يضرب بسلامته. نحب هذا عباك يجيني مقرمش، يجينا سخون، نحب السخون، نحب الخبز يكون، ما نحبش الخبز البارد، على بيه نحب نشري هذا الخبز يا اختي، يقعد سخون، دير حاجة سخونة يقرمش هكذا كي يخرج من ال four، السخانه تضرب ال plafond يا جدك. اوه بعيد الشر يا ربي، تقسم الله يستنى يا ربي من كثرة ما نحط فوق الدوزان. الخبابز نموت على الخبابز، وين نروح نشري معلمه تاع الخبز اختي، هكذا يخرج سخون دوكا. بابا نحب الخبز هكذا، خليه يدخل يطيب. راتشيتشي خا جيب يمات يما يا يما كشراوي يطيب يا اختي. السنة نغطيه papier cuisson، براس الما غير نعطيه papier cuisson. شحال تعجبني ماكلتك، ربي يحفظك حنيتي ولا كيبليك اختي. جاب لي ربي حب جاب لي ربي حب الشلاضه تاع الزروديه، بالك ندير له الشلاضه تاع الزروديه اختي. خلي الراجل ياكل اختي، خلي الراجل ياكل يا اختي، ما نديش ذنوب. شوفوا كي ستفت لهم طابله لوكس، صطفت انا من طابله اللوكس هكذا باش من بعد كي نحط لهم جبت لهم الفرامج جدد. اليوم في خاطركم وراس يما غنجيب لكم فرامج جدد. ارواحوا الفرامج الفرامج، oui قال لي الفرامج يا اختي، جبت لهم فرامج جدد، خليهم يفرمجوا اليوم اختي. اوه نسيت يا اختي، الراجل باش يتقوى يا اختي لازم نقوي اختي، ندير له الشلاضه يا اختي. ها هو ندير له الشلاضه تاع البيت، خاف اختي الراجل لازم يدخل، لازم الحديد يا اختي. خا ندير له الشلاضه تاع البيت ولا يزرودي اختي، الراجل لازم ياكل. اروح راني نقول لك، اروح اقسم بالله هاكل هادي، اروح كسر la croûte انت هذا وين بديتها، اروح كروتي هاي تحلت لك l'appétit اليوم، شكون يشدها يا اختي؟ نحكلو شوية زروديه باش غدوه نشري فريشكا. اختي انا نحب الزروديه هكذا يا اختي، انا نحب الزروديه هكذا. كاين الزروديه اللي يديروها ميته بعيد الشر يا ربي، انا كندير الزروديه ميته بعيد الشر اختي، les carcasses. يروحوا يديروا لك الزروديه. من نحير انا في المراة كيفاش الزروديه تاعها، نحير انا في المراة كيفاش الزروديه تاعها تقعد حتى تدبل في الفريجيدير ميته، تلقايها يابسه. بعد الشر يا ربي، تعلموا يا اختي شويه، تعلموا يا اختي. نهار كاع وحنا نعلموا فيكم ما بقينا ما نعلموا اختي، خلاص خرجتوا لنا المصران. نهار كاع وحنا نعلموا. انتي والله غير اليوم نكلاطيك، راني قلتها لك، انا اليوم نخرج فيك هكذا. درتي هادو كاع رامي. انا بدلت لكم اليوم الفرامج، شوفوا ما درت لكمش هادوك، شوفوا جبت لكم فرامج جدد هكذا. الصبر الصبر دقيقه، جبت لكم فرامج جدد. غلقي فمك انتي، مازال 2 دقائق ما كملتش بديتي تضبحي. غلقي فمك نهار وانتي تبكي تبكي. كاين اللي بيقولوا فازوا فازوا على هكذا، فازوا شبيكي، فازوا راكي كبيره، فازوا راكي جحتي. لا والله والو، والله والو. نحبو نقصرو نضحكو، نحبو نلعبو لونا، نحبو نقصرو. خو شريت لكم فرامج جدد فازوا شطار الله يبارك اختي. الكغات الرسمة تاعي ويطيب. شوفي نحط لهم، انا نموت على بابي بال. يقول لك البابي بال مليح للداي الصغار، ودني بابي بال مليح ليا اختي الفرامج. هاوليك جبت لكم فرامج جدد اليوم اختي، هكذا la classe هكذا يا اختي. بابا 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 نعلم les fortifiants ma chérie comme ça هكذا الراجل باش يدلعك. الله الله، 30 سنة زواج الحمد لله. خذوا exemple كيما هذا ومازلنا نتفششوا، فهمتوا صحاب طاطا؟ بالك يا اختي تاكدوا l'exemple تفرحوا هكذا كي تشوفوا المشقطات هكذا كيما كارثه. بعيد الشر يا اختي، الله يبعد علينا المشاكل يا اختي. اما نحير انا وحده تجي تقول لك عندي مشاكل هكذا، من بعد تعاودي تلقايها لاباس بيها. oh mon mari، ويبداو mon mari شحال واعرة اختي. ربي يجيب ساعة الخير. j'aime pas اختي، j'aime pas ديك الهضرة ب mon mari ويسبوا فيهم اختي، j'aime pas. واش من طباصه ندير، واش من طباصه ندير اختي؟ واش خليت ما درت اختي؟ تما ندير الخبز ونجيب الطبسي. صبروا دقيقة نروح نجيب الطبسي ونجي. هادو كاع راح يتغسلوا، هادو جد باباهم دوك كاع يتغسلوا. معليش انا بصح ما نعجزش على الغسيل وراس يما. انا كي ندير cuisine، كي ندير طياب شباب يا اختي، عمري ما نزعف على المواعن وكاع، contraire. فازو عن انتي fort بزاف، ربي يحفظك bisous. وشنو انتي fort؟ انا ما فهمتش. يسمى واقيلا مليح يولي انتيك. ما نفهمش انا اللغات، بعدا اللغات العفنه، الناس المعفنين انا ما نفهمش لغتكم. راكو تهضروا هنا مع ناس classe، alors صحاب اللسان المعفون، انا كلامكم المعفن ما نفهموش. كلام العفن، كلام السوقي ما نفهموش حنا، ال langage تاعكم ما نعرفوهش. حنا كي نقولوا هادو مقويات اكل صحي comme ça، بصح العفن اللي راكو تقولوا فيه انا je comprends pas. شوفي يا شوف ايه اختي، القلب ما يطيحش تشري اختي، ما طيحش هكذا. هادي صفحة طبخ، حنا انت ما نقدروش نديروا لكم غير الفارينه ولا هادوك اللي راهم يديروا لكم الفارينه والسميد يديروا les économies، يحبوا الدراهم، ما راهمش يفيدوا فيكم، parce que هي تدخل معوله باش دير دراهم بعدا في الطبخ. هذيك اللي دير لك الفارينه وتخسر عليك زوج حب بصل وطوماطيش، هذيك عرفي بلي ما راهيش حبتك تتعلمي، تحبي الطبخ بانه طيبي كلش، ما تعرفيش مكتوبك. هاكي اليوم صغيرة غدوه تاخديه ملياردير، تاخديه ملياردير يقول لك طيبي لي الكروفات ولا ما تعرفيش تنقيهم طيبو، c'est grave. شتي القراية، القراية تتسلحي بها باش تخدمي، الطياب تانيك حنونتي تسلحي به باش غدوه كي تدي منصب تلقاي باش تقابلي. هذا واش نقول لك، même المرفهه غدوه تدي واحد وفي داركم ما كليتيش الطبيخه وما كليتيش الكرافس وما كليتيش الخرشف، كيما انا ما كليتش الخرشف بصح نعرف نطيبو اختي، انا نعرف نطيبو. احنا ماشي الخرشف parce que ماشي مليح، parce que في دارنا ما يحبوش خاوتي لا تشيتشي يا اختي، قادرين على شقاهم ما يحبوش الخرشف، alors ما طابش. بصح يا اختي نعرف نطيب لك دوك الخرشف راسك يحبس. نطيب لك الخرشف قلبك يحبس اختي. sans pitié مسلحة جيت انا كي تزوج صغيرة جيت مسلحة اختي. ما كانش تجري الماتش يبدا. بنغلاديش بنغلاديش. Shut up. يا هاتي les commandes. عزيزتي نشوف لك ولا الماتش وبدا يلعب. بدا يلعبوا. يا العدويا عدويا هو وليدي، انا وليدي صحاب بصح عدويا. والله في خاطركم يا ناس المغرب، والله يا ناس المغرب في خاطركم. هذه جابتها لي لولو من مراكش يا اختي. في خاطركم يا ناس المغرب، براس ما غير دوك نحط فيها. في خاطركم يا ناس المغرب، هاكو دوك نحطو فيها الحرور. نضربو نضربو بالبحر. البرد برا والسخانه موراها. لو كان ما جيتش جيعانه ما ديري لا. قولي قسما بالله نتوما اللي ولاو يديروا لي live ما نحبش من لي نوض اختي. اختي باش تحبس قلبك. جيعانه sans pitié اختي، نموت على les lives، نموت. ومحترمه اختي، ما نديش كاع معاقبة. 12 سنة عمري ما تعاقبت، الحمد لله. ربي ما فمي ماشي فايح، الحمد لله يا ربي. غير اللي فمهم فايح اللي يتعاقبوا. وراك واش جيت نجبد؟ واش جيتني فريجيديري؟ لولو لولو يا اختي غرقانة روحها ودارتها لي صاف صاف. خصنا نبدا نغسل هديه. خلي يا اختي كل تعليقاتك كي تشوفيهم. لا لا يا اختي عندي المهتمات كثر، خليهم يا اختي ولا يجوا عند مرا باش يسبوها. شوفي واش راكي فاهمه، واش زعما explique-toi حنونتي. هما شكون يسبوا؟ يسبوا الانسان المقهورين منه يا اختي. شوف واش يسبوا في وحده قلقيطيش ما تزعد فيهم والو اختي. شوفي يا اختي للاتك اختي، ها للاتك اختي هكذا من واسمو نضرب لك للاتك. وكي التعليقات اختي 4000 5000، خليهم يا اختي، خليهم يا اختي يهضروا واش يحبوا. عندي يعطيك الصحة حبيبتي فادو، زيديهم صحاب اللسانات المعفونين. يا اختي جيتي بالصبا وقال لك بلي راهم يسبوا، هيجوا عليهم المهتمات المهتمات. يا اختي انا كان عيني نجيب 10 حجات اختي قادرة عليها. ربي قال الحج لي من استطاع. انا تحبيني الحجة والعمرة. انا كي عندي ناس بزاف الحجة والعمرة دايرينها passager، قسما بالله ما عندي problème اختي. انا بالحج كل عام حجه وعمره، ونزيد ندي فاميلتي كاع معايا، ما عندي بصح عندهم دراهم. ندي ميمتي معايا وكان نحب يا اختي plaisir. ندي ميمتي كل عام عمره وحجه، عمره وحجه، ما عنديش كاع problème اختي. بصح نخاف هذيك تاع لبسي الحجاب ونحيو ماشي وقتو. ما قلت حتى ندير 50 ans. هذه في ناس في خاطر الناس المغرب، في خاطر دابا دابا يا اختي، دابا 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 ان شاء الله ال victoire للناس المغرب يا اختي. حيوا معانا ناس المغرب، حيوا معانا ناس المغرب دابا دابا يا اختي، دابا دابا على ناس المغرب يا اختي، دابا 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 يا دلالي، دابا دابا يا اختي في خاطر الناس المغرب يا دلالي. اختي نديرها لكم، خلي الراجل عنده ما يزهى اليوم. اختي نحطها له هنا، اخ وعليا نحطها له هنا دابا دابا اختي، ومن بعد ما يروحش يحوس على دابا دابا في جهة اخرى. هكذا وهكذا وهكذا ويعطيه اختي. وزيدي وحده، زيدي وحده في ال bleu. ومن بعد نخيروا ال service، نخيروا ال service اللي ناكلو فيه اليوم. حنا les services ما نديروهمش غير للضياف. والله غير ال service ما نديروه غير للضياف. حنا ال service ناكلو فيه كل يوم. اوخ خصنا نحط غير اختي باش يصير ضربه واحدة وبعد نحيه. علاش تغم هكذا نخلو الخبز يطيب. الخدمة تاع les pros. راني. اساميكم اليوم راهم على الساحة الفنيه. زيتوني يا زيتوني تتفوخري ان شاء الله حنونتي بلا عقل على قلبك اختي. قاعدي دوري يا اختي وجاية تتوجعي. واش جاية عند انسانه تقعد غير تتفوخر اختي؟ نقصي على عمرك. ورق الريحان، ورق الريحان نستعملوك. ورق الريحان on a besoin de la salade. ورق الريحان انت قاعدة هضري وانا اللي مهتمة تحب تشوف الوصفات وتسمع كلامي. تقعد انتوما اللي راكم تزيدوا في الهضره، انا نربحوا معكم غير في الدراهم. بصحتك عندي نتعلهم، ربي يحفظك. حق بيت ربي جابتهم لي اختي من بنتي من مراكش يا اختي، جابتهم لي بنتي من مراكش حنونتي. الله اختي بنتي، شوفي دوك نحلو اختي نطيب لكم. ربي يهديك انتي، انا مسكسكه كي تشوفيني ندور عندك. est-ce que انا جيت لعندك باش كي تدموندي في العيد في الهداية وتكسري، ما تدعيليش. روحي دير عمرك، لا عندك طفله لا راكي مرا، روحي شدي بنتك، روحي سطري بنتك. ماشي بناتكم الله الله دوك maquillée وحكمت لك السبعة في الزنق تكوني وانتي جاية تدعي لي ليا. كي انتي كي نسا كي الرجال، روحوا لمو عرضكم. C'est comme il a dit lui. ماشي بنتكم ما تقدروش تتحكموا فيها وتجي لهنا تسبي في خلق ربي. روحي روحي jalouse va. انا مزيان ما بقاش نتعامل معاكم في حتى مشروع، نهضر كيما نحب، راني في الصفحة تاعي. Je suis libre، je fais ce que je veux. حره حره طليقه. هي طيب وانتم قاعدوا شكلوا. نوضوا طيبوا انتم. هاكي شتي c'est des jalouses مكسرات اليدين المدقدقات غيورات يا اختي. انا رحت عشي فطرت برا، كليت كيما واسمك طب ربي، وخرجت مع mon mari وخرجنا الله الله وضحكنا ولعبنا، ما خلينا les draps، ما خلينا الفراشات، ما خلينا les pyjamas، ما خلينا la veste تهبل. تيمو شريت له واحد الفيستا ومن بعد نوريها لكم تهبل. شرينا لتيمو، شريت له les chaussettes، شريت له les culottes. اختي ما خليت ما درت، هما قاعدين هنا يتعوجوا عم بالهم كلامهم راح يقيسني. يا لو كان جيتو تقيسوني صافي 12 سنة ملي تقاست. لو كان 12 سنة راكي تبردي، خليها تبرد في قلبها مسكينه المفعصه. انا طيابي طاب، les gratins gratinés، une bonne salade الله الله. ما قدرتش نروح لواسمو parce que vraiment عورة وعيان. البارح سهرنا يا اخي، درت لكم في story شبعنا نتفليكس البارح. Alors عيا البارح العشية، الليلة كانت صعيبة، كانت تعب قسما بالله غير عيا، ما قدرتش ندير الغنى. احترام الذات، ما نحمش اختي، ما نحمش الدنيا معفجه اختي، والف نخدم على النقا. Coucou tata فازو، tu es superbe، j'adore l'amour et tu es simple. ربي يحفظك ma chérie، انا شخصيا تبعك على الوصفات والحطه تاعك، الباقي حاجة تخصك. ربي يحفظك حنونتي. شوفي ونحي الصوت، قاعدي تبعي هكذا ونحي الصوت. Est-ce que حاجة واحد اخرين ما يعجبوش، حاجة اللي ما يعجبوش تحاسبي معاها مولاك حنونتي. راكو تمشوا في الزنق وراكو تشوفوا كل وحده تشد بعلها في الدار، لا عندها بعل تتحكم فيه ولا عندها بعلات بناتها تتحكم فيهم، كل وحده تشد حجرها اختي. فهمتوا؟ Parce que بالعقد تاعكم ما شكيتكمش تقدروا تربوا اولاد، تربوش قسما بالله. تلقايها تخبي لك الغيسيل ولا لينا في التواليت حاشاك، ولا تحطوه في ال sac ديرو بالتخبيه. انا شفناهم. ارواحي نقول لك، ارواحي ارواحي ارواحي، كل وحده تهز. ارواحي نوري لك، ارواحي. Bloque هاكي، ما عنديش انا نقول لهم ادمينات، ديروا وحدي وحدي في الميدان. شوفوا الكراتان كيفاش يخرج ونكمل la salade. مازال واحد 10 minutes، معليش ماشي obligé نبدا ال match direct. نقول لكم bye bye، ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله. لا لا تلاقينا c'est pas sûr. قال لي ديري لي الزروديه râpée. خالص ما ركبتش هذوك لي ندير له شي زروديه مسكين كينوض يطيح على الصلاة. كاين اللي يقول لها راني مشتا حاجه، نقول لك لا انا اختي علاش ندير له؟ يقول لها نوضي ديري لي الكسرة، تقول لك، تقول له شريها، ما تولفيلوش. النساء دوكا حق هاد العهد، تقول لك الراجل عمرك ما تعلمي له الكسرة والمطلوع، تولفيهم له، يولي كل دوره يقول لك ديريهم لي. alors كي يجي داخل، الو جيب الكسرة والمطلوع معاك، واش بيكي؟ هادو هما اللي راهم يسبوا. la piste اختي، هذيك هي اللي تغلط تخلص. انا راح بيت ربي غنجرهم. قال لك علمهم اصول التربيه، هذا كيما نعلمكمش اصول الحب. الحب راكو بعاد عليه، الحب راهو وين وانتو وين. حق هاد العهد وربي شاهد، الحب يتلاقى بكم يبطل الحومه. كارثة. اختي شحال نكره هذا بصح. اختي والله غير راهي في الفريجيدير رشته الدجاج تاعها طيبتو فادا. قالت لك ما قالك ما ناكلهاش، حق بيت ربي، حق بيت ربي ما حبها. هو اللي قال لي ديري شوفلور، سمعتو قدامكم في ال live. ما يحبش بزاف الاكلات traditionnelles. Oh my daddy، ah mamie، mamie. Mama, Ah mamie. I'm just having a cheeseburger, but I'm hungry. You hungry؟ Yes, somebody. يا ربي يا ربي على رامي، يا ربي على رامي، يا ربي يا ربي على رامي. دوك نوضعو. Bon، امشي. وين راهو؟ كلاهولو. وشنو؟ كلاهولو ورحمة الحاج. لا لا. He اروح. has cheeseburger. Yes, come. Can you come here, please? Shiny smash. بابا كاو راقد وانت دايرة هاد la musique كاع. انا دايرة musique. شكون رامي؟ انا سمعت la musique. إيه، شفتك هذوك قلت واش بيها هادي تجيكم. I didn't. كيما هيك تجي دايرة تفهم. I eat a cheeseburger, but I'm just eating mine. غلقي الباب لما خرجوا عليا، غلقي الباب. هذا اللي هاد كنسمعو. الغناء كاع. هذا اللي كنسمعو. إيه. ارواح. Come get dressed. راني نحكي غناء. شوية لا الله يبارك ماهيش مصطنعة على طبيعتها اختي، ما لسانهم حار اختي، احكموا بالعدل اختي. شوفي انا كي نطيب كيفاش ندير لكم نواسي لكم، دوك نجبد لكم الله الله شيفلور كيفاش درتو بالطبع والشان، تغلقي عليه في la cocotte وتحطي جدو في ال four وتقليه غير بشوية زيت الزيتون حنونتي. هما راضيين يسبوا فيا يا المجلده ويا الزمر ويا هادي. واختي اختي انا وحده ما ترجل معايا، انا بتبيلكور، انا وحده ما تجي ترجل معايا اختي، ما تجوش. انتو حكموا بالعدل. ملي يقعدوا انا اللي يحبوني على راسي، اللي يدخلوا على المحتوى اختي c'est les délices في réseau، اللي يغلط يخلص اختي، اللي يغلط نقلعو وراس ميمتي غير نقلعو. انا تربيت هكذا اختي، تربيت في العز، انا وحده ما تجي تدخل فيا ندخل فيها. الجزائريات حنا كنا نتجابدو من الشعر، نكذبو، بنتي ما تجابدوش من الشعر، بلاد القانون وكاع ما تجيش تدخلي فينا، اللي تغلط فيا ندخل فيها. ما كانش ما نكرديش كاع. اللي تغلط خرجي عليا، اخرجوا عليا تجرو، اخرجوا عليا، هيا dégage. روحي قعدي مع دوك les cousines، كسري في الانترنت، les cousines تاع الزمر، هربتك منهم من الجزائر وفرنسا، جيتيني هنايا حاكميني بالانترنت وانتو تندبوا على راسكم، دايرين لي غير les conférences تاع الزمر، قاعدين يقصروا ويحكوا. كل راسك، كل راسك اختي. هذا وراس ميمتي العزيزة ما يخلو فيه دقه، وراس رحمه يخلو بعيد الشر يا ربي. بسم الله الرحمن الرحيم، الله غير خبيزه، يلا بسم الله الرحمن الرحيم كش تفلقت. شوفوا هذا دوك ما يخلوش، هذه تكسرت، كسري على راسك غير نشدك براس ميمتي، ما راكي غالبتني. هاوليك غير نقالك تقنية، هايليك الصبر، غير الحرفة اللي نلقاها لك. زيدي بوجي قولها زيد بوجي هكذا، دوك يضربوه تعرفي يقلعوه. هاوليك ها يمات يما هنا هكذا، ونحطو قدامو الورد. انا حقات العاد ربي شاهد غير ناكلو هكذا، قسما بالله ما على جال les lives اللي يعرفوني من بكري، حق الله غير نطيب هكذا. احنا طابلتنا لازم تكون هكذا، اقسم بالله ما على جال les lives. نحلف بزاف اختي parce que كثروا الكذابات والمنافقات، على بها وانا قلت لكم من الاول اللي يحلف يمين كاذب يا ويلو من الله. هذه هي نظريتي في العيش، فهمتي العقلية؟ نحلف بزاف على جال الكذابات اللي راهم يكذبوا. وطبيعتي اخت ما عندك ما ديري، طبيعتي تقبليها، كل وحده راهي في دارها، كل واحد ومتقبلها. انا راني ندير لك live، سما ما كيش مدخله في حياتي. نحلف ما نحلفش، هذاك الشيء شغلي، فهمتي؟ ما لو كان كي قدامي تقدري تقولي لي علاش كي تحلفي؟ تكذبي تكذبي تكذبي. وش بيك خلعتني هكذا؟ درت لعبك، درت لي ال vertige يا خو. خوتي كي يقعدوا يدوروا هاد العزازه في هكذا الديكور تاعها، وي انا غير top. عم بالك قليطه اختي، القليط شلاضه ما يعرفوش يديروها، كارثه، استغفر الله واتوب اليه. وتلقاي الباباس كاع يدور، من بعد يجيو يقارنوك، كارثه، الله يسترنا يا ربي. تقولي لهم واش معناتها ال ciboulette، ما يعرفوش، استغفر الله واتوب اليه. تقولي لهم واش معناتها ال basilic، ما يعرفوش. بعد تجي تسبك وتقول لك تشبهي الفلانه، يخو بعيد الشر يا ربي، استغفر الله. هاي السلطة اليوم تعرفي ندبولها. امشي dégage، كي جاية تسبي والله ما على باليش بيك كاع انتي. اختي اختي راح استنى اختي السلطه. اختي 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 راح هم جاو اختي. نعاودو ولاو، عاودوا ولاو حبيباتي، عاودوا ولاو. love you much، نموت عليك فريدة اختي، much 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 حنونتي اختي. قلا اختي اختي، قلا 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 يا اختي اختي، قلبها خ عليا يا خ. دوك نعيط لها تنقي كاع الكوزينه. Ah oui، خ عليا خ. سناب شاتك واجدين يا اختي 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 السلاسة. معليش، هذا واش هو راجل الكغاتا مازال. سنابي سنابي. يا اما على حنوناتي صحاب الصناف، يا اما واش دايرين من الفوق. يما شايفه حالتكم يا اختي صعبه، يا اختي حالتكم صعبة يا اختي. خصنا نشوفوا الكغاتا يا اختي، الكغاتا يزيد يتجمر. هكذا تنسى حكمت لساني بعيد الشر يا ربي. نعيط لها تنقي الدنيا كاع. ليه ليه الله يبارك. ها اختي خلاص العشاء طايب حنوناتي. مهبوله يا اختي، ينوض الراجل ما يلقاش لا اما داك الكغاتا. بسم الله ما شاء الله يا اختي. C'est quoi ça؟ C'est quoi ce délire يا اختي؟ اختي ما نعملوش تفرميج. الله يا اختي pas تفرميج يا اختي، jamais يا اختي. بسم الله ما شاء الله. يا اما داك التحمر، يا اما ما نحمرهاش بزاف هادي اختي، ما لازمش يكون حمر، لازم يكون الطياب تاع الله والله اللي نبدلوه normal. يا اختي يا اختي يا اختي بسم الله ما شاء الله يا اختي، بسم الله ما شاء الله. ديك la sauce يا يما يا يما يا يما، كيش الدجاج يتكل محمر وكيش ياكل متكغاتيني يا اختي. بسم الله ما شاء الله يا اختي، بسم الله ما شاء الله. يهوسكم يهوسكم يا اختي، يهوسكم هاد الكغاتا، يا ماشي كغاتا هذا جواز يا اختي، يهوسكم يا اختي، يهوسكم اليوم اختي. بسم الله ما شاء الله كيفاش طاب يا يما، كيفاش طاب يا المهتمات، يا يما يا يما يا المهتمات. كي تدخلوا شوفي كيفاش يسميني، طفيت كلش. نروح نقعد نعيط لهادوك ديال الكوزينة. يا عمري يا عمري. Anyone can make it. شفتي nothing special. قولي والله يا اختي، المهم تكوني قادرة يا اختي وجوزي journée هكذا وديريها عمري. Nothing special يا اختي، حنا نحبو يا اختي. C'est comme il a dit lui اختي، بعد عرب لندن اختي معليش يكون هكذا واجد، يكون متقن متقن. الله الله، ماشي الزغلي والما يغلي. تفرميج ما كاش مراد، خذ تفرميج وتقرميش، روح تلقاه عند جيمي اختي، روح عند جيمي العين النعجه يزهيك، قولوني مبعوث من عند فازو. تشبع اختي. انا كملت عشايا ال salade يا اختي VIP. هادو كاع يتخباو اختي، هادو كاع يتخباو اختي. كنت حندير les avocats وما نديرش هادو، ما والله ما نخبيهم parce que دوك ناكلهم بالحبه يا اختي، مليح للمناعه وحنا نحبوا نقوتوا المناعة يا اختي. دوك نعيط لها ندير معاها الواجب، نخبي كاع الدوزان ونعيط لها دير الكوزينة. ومن بعد انا نجبد التباسه، bien sûr التباسه اللي يسحقوهم هكذا. هذه تتخبى، ما تخباش هنا، هذه تحط هنا، البصل يتحط هنا، السلاطه والخيار يتحطوا هنا، هذه تتحط هنا يا اختي. Nothing special يا اختي، انا هي special. ال spécial اللي في حياتك هي فازو. قاعدي تكرفسي، قاعدي بعدك ton mari راهو في الطوموبيل دوكا، ton mari راهو في الطوموبيل دوكا ويشوف ال live تاعي تهردت فيك. Your husband، your husband حنونتي راهو في الطوموبيل دوكا ويشوف في ال live تهردت فيك اختي. راجلك لا راهو في ال live دوك، ولا راهو يشوف في ال live، ولا راهو يشوف في هاد الشيء، هاو تهردت فيك اليوم. Parce que يشوف ال live بتخبيه في الطوموبيل، باينة باينة رامي هنا بلاصتو دايما محدودة. انت رامي toujours ما تكزيستيش. رامي او راح شعل يدوش. Oui ومزعبلات اليوم، صاحبي صاحبتي اليوم ولا صح؟ لا لا جوز ال week-end، هيا ça va ال week-end جا السلامات. مع رامي تحلى الحياة. Nothing special. Ask your husband حنونتي. يا اختي روحي سقسي بعلوكي، سقسي بعلوكي، قولي له لا كاين حاجة spéciale ولا لا لا. روحي سقسي بعلوكي. Ask your بعليش، ask your بعليش، قولي له my بعليش. my بعلي، بعلي معناتها زوجي، البعلي يا اخي يعيطوا له البعل. سقسي بعلوك يا اختاه، قولي له بعلي بعلي هل فازوا عندها something special؟ يسقسي يجاوبك اختي. قولي له بعلي يا بعلي. اختي نخليها في هنا، خليها في هنا. اوه اختي déjà راهي بيس وسخ. اختي قلت لكم ساعة مع الماتش، اختي قلت لكم ساعة مع الماتش. دوك نعيط لها تغسل كلش، دوك نكوفريها bien sûr بال papier aluminium باش تقعد دافيه. واش فاز راكي مليحه؟ والله غير سوال عليك مينا، لا كاش ما خصك اختي، ما كاش problème. هكذا نتناقشوا انا وياك، هكذا نجوزوها في رمضان. ها اختي اللي تحب تطفش في رمضان تجي لعند فازو، بربي ان شاء الله لا كنا من اهل الدنيا، بعدا نكونوا جوزناها holiday، ان شاء الله يكون holiday شباب في الجزائر، نروحوا نضربوها رقيه مليحة في الجزائر ونعاودوا نولوا رمضان. اخ لا دار الشراح. هاو كي نقول لكم الجزائر معناتها الجزائر كي ولادي. جبنا رحنا شوية بيجامات، شوية تاويل l'Algérie، كنت تعرفوا. alors كي تكون تنادي الجزائر نروحو نحو شويه، نجيبو فيها عمره في الجزائر، نحو شوية رقيه وشوية تقاف، نروحو نحو الوحش تاع الفاميليا وميما، ونعاودو نولو en forme. بعلوكي اختي، بعلي بعلي بعلوكي. ask your بعليش، شابه تاع ask your بعليش. يا على فاسو ask your بعليش. يا خو على ask your بعليش، ask your بعليش. دخلوا واش راح تغسل اليوم؟ بصح تتعشى مليح. ask your بعليش. هادو دوك يتغسلوا، دوك نعيط لها هاد الدنيا كاع تغسلها مسكينه، تدخل في الحيط تندم على النهار اللي قلت لها طيبي العشاء وقالت لك لا لا. ما فشتوني، ما نطيب ونغسل وراس حمد الحاج ابراهيم، غير نخلي لها كلش محطوط. حق الله غير هي اللي تغسل هاد المواعن كاع، انا نجي نتعشى دوك direct. نسيت نجوع شوية، نروح نجوع مع البرازيل ونولي، نروح نجوع مع البرازيل ونعاود نولي، نضربها تحميمه مع البرازيل. واش بيك يا اختي داخله في روحك؟ البعل هو الزوج. هي على بالي كي قلتيها. واش بيكم كنتو تعوجوا الاخرى كلش بزواج راح تزيدي تتاقيل نقي bien sûr. نقيت كلش اختي، تغسل المواعن اختي اللي درتي قالت لي كي نقيتي كلش. لا لا تنقي المواعن اختي، تغسل المواعن ما درتهمش اختي. انا ما عندناش dishwasher، والله ما عندنا dishwasher. ولا الصمه ما عندنا dishwasher، نغسلو بيدينا. والتحيه dishwasher، ليس لدينا dishwasher. فإذا قال لك بعلك سوف أقول لبعلي لماذا لم تشتري لي ال dishwasher؟ ال dishwasher يا بعلي، ال dishwasher بعلي يا بعلي، هذه ما كان بعلي لازم كل يوم نمسحها. أختي ما كان بعلي بعلي بعلي، سوف أضع لك المايونيز يا بعلي بعلي، سوف أترك لك. لا لا هذه كانت صوص بعلي. نعم يا بعلي. قد باش نحطو السنيوه، غنحط direct السنيوه. بعلوكي نوجد كلش اختي، ندير الواجب انا اختي الدقيقة الاخرى. ها هو يحب الموس الفرشيطه. بعلوكي بعلوكي. امين يا رب العالمين. الله بلغ ان شاء الله يا ربي، اللهم بلغنا رمضان يا رب. فاز وحدك وحدك، نموت عليك الهام. السلام عليكم زين، كي دايرة لاباس؟ سوال عليك خويا حسن، ربي يحفظك خويا. شكون الحاج ابراهيم؟ الله يرحمه الحاج ابراهيم، انه ابتي الملياردير، الله يرحمه وحدك. اسمعوا البنات، واش نقول لكم البنات، les jeunes الحباب تاوعنا، تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. نروح نشوف الماتش دوكا، تشوفوا غير السواغ. راني ندير لكم من داك ونفتح في الصنا الانستغرام نفتح انا les lives تاع الماتش. Alors تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. كانت معكم فازو، les délices de فازو، مباشرة bien sûr من لندن. لندن اللي هي العاصمة تاع بريطانيا العظمى، لندن العاصمة يا بابا، صحاب ال capitale يا اختي صابي لندن. Bye bye.